انا نحب الاوبن جوف يسهل لي حياتي، ولي على الانترنت نجم نلقى نخرج مضمون نتاع الولاده نتاعي. نحب نولي ما عادش نمشي البلديه بالكل، نحب نولي ما عادش نتصف بالكل، كل شيء يخرج من الانترنت، نطبع ونمشي كهو. هذيك اكثر حاجه نستنى. والحاجه الاخرى زيدا نحكي لك نستنى. والحاجه الاخرى اللي هي بالنسبه لي حاجه اخرى هي ماذا بيا نعرف قديش صرفوا باش صلحوا التروتوار. نحب نعرف شنو البرنامج نتاع الحومه العام الجاي. نحب نعرف اسكو في بالهم اللي قدام الدار فما حفره كبيره في الكياس، واللي البلديه نهار تجي ونهار لا ما نعرفهمش قد يجيو البلديه باش يلموا. الحاجه الاخرى زيدا انا نرى برشا بني ما نعرفوش اسكو عنده رخصه ما عندوش. نقعد بيت معناها بعض بيت تبني في الليل وبعض كل زعما جيش نورمالمون في بيهم بعض كل حصيلو برشا معلومات ما عندي عليهم حتى فكره. وهذه بالنسبه لي انا كمواطن اهم حاجه معناها اللي نجم نخرجها من الاوبن دور. خلي عاد توسكي الدوله ما ديجا بالنسبه للحياه نتاع كل يوم هذه ما عطيتها والايمات الاخرى كل ولايات من الدوله برشا في تونس هي من قبل موجوده في امريكا موجوده في البلدان الكل. هي ما تهدف توسكي ترونسبارونس اوبن جوف سي الحوكمه الرشيده. دونك في تونس ظهرت بعد الثوره دونك سيتي ان اوكازيون باش نعاودوا معناها نعملوا لي ميزاجور نتاع الحكم نتاع الوزارات باش نعطيو لي دوني لكل المواطنين باش المواطنين يبدا في بالهم معناها شو فما وشو ما فماش اون توت ترونسبارونس. هذه معناها سيتي ان بيلي دو معناها اساس كبير في الديمقراطيه. بون ان شاء الله معناها صحيح يمكن حسب ما نلاحظ فما المعارضه من الحكومه للاوبن بوف معارضه علاش ما نعرفش مي هي معناها ان شاء الله الناس كلها تتعاون باش نحاول نطبقها في ليزورغانيزاسيون كو سوسوا ايتاتيك كو سوسوا معناها الكل مهم نوصل المعلومه للمواطنين و اون تو ترونسبارونس سورتو. الاوبن جوف معناها نعرف ايش صاير، نعرف ايش يهمني اللي صاير الكل في الدوله في دولي بالدوله بما اني انا مواطن في الدوله هذه والدوله قائمه على الضرائب نتاعي اللي صاير فيها كل نعرفه. دونك نعرف كيفاش تاخذ القرار، نعرف شكون اخذ شنو اللي صار باش نخرج من الدائره نتاع اللي كان قبل نتاع لابيل دوفر تعدى من غادي لغادي تدبير المال العام. نعرف اللي يسيروا فيه كيفاش قاعدين يسيروا فيه. احنا اوني فاس ان شوا، يا اما نقدموا نغزوا المستقبل يا اما نقعدوا كيما كنا نرجعوا للتالي. لوبن جوف هو الخطوه الاولى باش نعرفوا باش نقدموا باش نمشيو للمستقبل. موش شوا ولا اوبسيون ولا لوكس ولا دلال. ما تقوليش الناس جواعه ولا تقوليش الناس ما عندهاش باش الناس تنجم معاش تولي جواعه. لازم نعرف واش صاير فلوسنا وين ماشيه ومش كان الفلوس معناها كل ما يخص المواطن لمده. كما قلت لك في رايي كمواطن بسيط لوبن جوف ماهوش اوبسيون ولا حاجه ولا لوكس تو جاي في عقله. لوبن جوف هو قلب المعركه في الشفافيه. نشوفوا نهتموا بامورنا واش يهمنا ما عادش كل شيء تعمل في دوسيات مسكره ولا بيبان مسكره ونفيقوا بعد خمسه ولا 10 5 سنين اللي هاك العام فلان سرق ولا فلان خذا ولا كل حاجه مشاتش. فوالا. السلام عليكم، انا اسمي منذر العبيدي، جو سوي فيس بريزيدون تاع انترنت سوسايتي. نحب نحكي شويه على اوبن جوف اللي هو ان كونسيبت اللي هو تريز انتريسون حسب رايي انا، لانه سهل برشا الحياه اليوميه نتاع اي مواطن فينا، لانه يهزنا اكثر للترونسبارونس للشفافيه للتطلع على المعلومه في وقت باهي في وقت قصير. المعلومه نجم نلقاها، نجم حياتي تولي اسهل في الاكسي للسيرفيس، نجم نقعد من داري نعمل برشا حاجات، نجم يكون اكثر ترونسبارونس ما بيني انا والغوفرنمون ان جينيرال. وهذا ما يخلينا كان نطوروا في اكثر في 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 برشا مفاهيم جديده اللي هي الديمقراطيه اللي هي المعلومه اللي مقسومه بين المؤسسه الحكوميه وما بين المواطن العادي. هذا كونسيبت يلزمنا نفهموه، يلزمنا نخدموا عليه خاطر في مصلحتنا نحن كمواطنين، لانه الشيء هذا
en fait, c'est une forme de création, d'une nouvelle forme de création de la démocratisation de contenu, ou l'accès à contenu avec plus de transparence, avec un accès plus facile, avec aussi des services qui seront plus accessibles du citoyen normal. Donc, nous allons vers une société plus équilibrée, plus orientée vers le citoyen en tant que membre actif et un membre intéressant de la vie politique ou bien de la vie du gouvernement en général. Les informations que les moi في البلاد que ce soit في البلديه ولا في الولايه ولا في اي بلاصه على tout ce qui est gouvernemental يبدا l'accès les écoles معناتها مانيش نقعد نستنى مثلا 4-5 ايام ولا 10 ايام باش يهبط في الرائد الرسمي حكايه اللي هي مثلا تفق عليها في مجلس تاسيسي اليوم نقعد نستناها في 10 ايام باش يعطيني البي في ولا يعطيني اي حكايه نحب معناتها ديريكتومون نمشي نحل على الانترنت نلقى اللي يعملوه pour pouvoir critiquer, pour pouvoir donner un avis, pour pouvoir être informé. C'est pas normal de faire passer par exemple des lois sans en discuter, sans que Charb Yarf à la chaîne auquel nous on va dire à Yarkir, mettre la loi de vote. Voilà. Je suis Cecilia, je travaille avec la Banque mondiale sur l'innovation de TIC et je crois que l'Open Gov a beaucoup de potentiel pour les citoyens de la Tunisie à ce moment historique et je crois qu'il y a beaucoup d'initiatives entre les citoyens pour donner le support de Open Government. Mais je crois qu'il y a un manque de système compréhensible avec le gouvernement et la coordination compréhensive pour introduire vraiment un système qui peut être efficace. L'Open Government y inclut le Open Data, peut améliorer les services publics, peut contribuer à la création des emplois, des applications technologiques, mais il faut comprendre comment on a fait. Comment on a mené un processus comme ça, surtout pour le gouvernement et aussi pour les citoyens, et comment on a collaboré pour améliorer les mener, et aussi comment on a utilisé. Donc, les citoyens, il faut que les citoyens comprennent comment on a utilisé l'Open Data, comment on a utilisé Open Gov, leur responsabilité et leurs droits. Et comment collaborer avec le gouvernement et aussi comment mettre le gouvernement comptable et être transparent. Donc, je crois qu'il y a beaucoup de monde entre le gouvernement et aussi entre les citoyens qui veulent introduire un vrai open gouvernement, mais je crois qu'il y a des étages et j'espère que j'espère que ça va passer très bien et à bientôt. Et j'espère que de la part de la Banque mondiale, nous pourrions donner le support qui est nécessaire, d'assistance technique et tout ça donner l'assistance aux Tunisiens qu'ils peuvent mener un processus comme ça, qu'ils peuvent introduire un vrai open gouvernement. Merci.